بدأت بجملة أنا محتاج أتكلم مع المدير بتاعك، وانتهت بجملة يؤسفنا نبلغك. كل اللي أخدوه كان انهيار عصبي مدته 30 ثانية من الكارينز دول عشان يبقوا مشهورين على السوشيال ميديا لأسباب غلط، وشالوا السيرة الذاتية بتاعتهم وحدثوا حالتهم الوظيفية لعاطلين عن العمل بدوام كامل. رقم 10. مساء يوم 13 ديسمبر 2025 كان المفروض يكون مجرد ليلة عادية زي أي ليلة. بدل كده في نهاية الليلة مطعم هايزي البسيط في سان فرانسيسكو بقى مسرح لمشهد همجي، لما ست عدوانية بقت هي العرض الرئيسي وأشهر كارين جديدة على الإنترنت. شيرين أفكاري وصاحبتها كانوا بيتعشوا في هايزي وبيشربوا مشروب ورا التاني من المشروبات المسكرة. شيرين اللي بتشتغل في تطبيق سترافا للياقة البدنية كانت بتسكر أكتر وأكتر مع مرور الوقت، وفي الآخر قرر الموظفين إن الوقت جه إنهم يوقفوا تقديم المشروبات ليها. يقال إنه هايزي رفضوا يقدموا مشروبات كحولية أكتر للسيدة وشريكها، وقالوا إنها بقت سكرانة زيادة عن اللزوم. لكن بدل ما تتكبر القرار الضروري ده وتروح بيتها، شيرين بدأت تطلع كل اللي جواها من غضب وكره قدام شوية من الزباين التانيين في الموقف اللي كان المفروض يفضل بسيط ومنعزل. المشكلة كانت إن في حد كان بيصور فيديو الليلة دي بيبين شيرين وهي سكرانة جدا وبتبقى عدوانية أكتر وأكتر، وده بدأ بصوت عالي مش مفهوم، وبعدين اتطور لخناقة جسدية. الست بتتحرك في المطعم ووراها المجموعة اللي معاها وهي بتسجل اللي بيحصل على موبايلها. هي بتزعق للموظفين بصوت مش مفهوم تقريبا وهم بيطلبوا منها تمشي، وكمان بتبدأ تخبط في موبايلات الزباين التانيين وبتبقى عنيفة جسديا مع اللي حواليها. آخر محاولة هجوم ليها اتصدى ليها ميغيل مارشيز، عنده 25 سنة وبيشتغل بارمان في هازي. واضح انه كان متعصب من ازعاج الست اللي ملوش لازمة. ميغيل مسك شيرين وشل رجليها من تحتها وده خلاها تتخبط في الأرض. شيرين دلوقتي بقت متعصبة أكتر من الأول وكملت هجومها العنيف. صاحبتها حاولت تتدخل بكل يأس، لكن اتشدت من 2 رجالة تانيين وجروها برا المطعم. ميغيل كمان مسك شيرين وخرجها من المكان، وهنا المفروض القصة تنتهي، بس برا الرعب لسه مكمل. فيديو الكاميرا بيورينا شيرين وهي ماسكة ميغيل من شعره ورافضة تسيبه، وبعد كده بياخد موبايل الست ويرميه في الشارع قبل ما يحاول يرجع تاني للمطعم. بس الست رفضت تستسلم وفضلت ماشية ورا، لكن تاني ميغيل مد رجله وخلاها تقع على الأرض. في خلال ساعات الفيديوهات انتشرت بشكل كبير، ومش بعد وقت طويل معلومات كارين المجهولة الهوية ما بقتش خاصة. مستخدمي الانترنت عرفوا هي مين، بتشتغل فين، وكمان كمية مذهلة عن حياتها الشخصية. شرطة سان فرانسيسكو قبضت عليها بعد كده بتهمة السكر في مكان عام، وشغلها في شركة سترافا بقى من الماضي. رقم 9. سنترال بارك في مدينة نيويورك كان مليان حركة في صباح يوم 25 مايو 2020، وكان بيبتلع دوشة المدينة. هنا الجريين كانوا بيتحركوا في مساراتهم، وراكبي العجل كانوا بيتفادوا أي حجر في الطريق، وأصحاب الكلاب كانوا خارجين في تمشية عادية. وسط الخضرة في منطقة رامبل، كريستيان كوبر كان مشغول بحاجة أهدى بكتير. كان بيستغل الفرصة علشان يراقب الطيور، وخلال المحاولة العفوية دي لاحظ حاجة كانت هتضايق أغلب الناس اللي بيزوروا الحديقة وكمان محبي مراقبة الطيور. كان في ست معاها كلبها، والكلب مش مربوط بسلسلة. كريستيان نادى على الست بأدب وكان بيسجل الموقف في نفس الوقت، وقال لها إنه الكلاب لازم تكون مربوطة بسلسلة في الجزء ده من سنترال بارك. اللي كان ممكن يكون موقف مزعج شوية وسهل يتنسي اتحول لحاجة أشد بكتير وما كانش ليها أي لازمة. قولوا إن في راجل أمريكي من أصل أفريقي بيهدد حياتي. راجل أمريكي من أصل أفريقي؟ أنا مستخبية في سنترال بارك، هو بيصورني وبيهددني أنا وكلبي. الست إيمي كوبر اللي ملهاش أي صلة بالشخص اللي طلب منها كده اتعصبت جدا أول ما طلب منها الطلب ده. كريستيان بعد كده أصر إنه هيعمل اللي هو عايز يعمله لو هي هتعمل نفس الشيء، وبعد كده بدأ ينادي الكلب عنده بقطعة أكل، وده خلى كوبر تتصرف بشكل عنيف جدا. شدت الكلب بعيد وقالت له ما تلمسش كلبي. في اللحظة دي الست لاحظت إنها بتتسجل وبدأت تندفع ناحية كريستيان وهي بتجر كلبها من الطوق، وبعد كده هددت الراجل اللي بيتفرج على الطيور
وقالت له إنها تتصل بالشرطة عشان في راجل أمريكي من أصل أفريقي بيهدد حياتها. ولا في أي لحظة أثناء الخناقة دي كريستيان هدد الست بأي حاجة، لكن ده مش اللي مستقبلي بلاغات الشرطة. صدقوه في الأول لما استقبلوا المكالمة العاجلة من الست اللي بيسموها كارين واللي أصرت إنها في خطر. لحسن الحظ الكاميرات كانت شغالة والحقيقة كانت بتتوثق. الفيديو انتشر بسرعة على الإنترنت ووسع انتشاره على السوشيال ميديا في نفس الوقت اللي كانت فيه الفظاعة اللي حصلت لجورج فلويد كانت لسه بتتكشف. وقت ما ضباط شرطة نيويورك وصلوا لمكان الحادث اللي كان فيه الاعتداء المزعوم، كان كوبر وكريستيان مشيوا. بعد شهر المجلس التشريعي لولاية نيويورك أصدر قانون بيصنف البلاغات الكاذبة للشرطة كجريمة، وبيحمي مجموعات معينة من الناس على أساس الجنس، العرق والدين. عواقب تصرفات إيمي كوبر ما كانتش مقتصرة على لقب كارين سنترال بارك اللي الإنترنت أطلقوا عليها، لكن كمان أثرت على حياتها الشخصية. لحد اللحظة دي كانت موظفة في شركة الاستثمار فرانكلين تمبلتون. لما أصحاب شغلها شافوا الفيديو عرفوا إنه لازم يتخذ إجراء، وتم فصل كوبر من وظيفتها مع بيان من فرانكلين تمبلتون إنهم مش بيتسامحوا مع أي نوع من العنصرية. بعد كده حاولت ترفع قضية على الشركة بسبب فصلها بشكل غير قانوني، لكن القضية اترفضت بسرعة. رقم 8. التصرف الفاحش وغير المدروس ده في الفيديو اللي انتشر على الإنترنت هو اللي أثار الغضب الضروري على السوشيال ميديا وأدى لنهاية مشوار طويل لشخص كان دايما مثير للمشاكل. في شهر مايو السنة دي كان يوم دراسي عادي في مدرسة بارينغتون الإعدادية في مقاطعة هيلسبورو، ليثيا، فلوريدا. وهناك كانت كارين ويتيمور سافيج اللي اسمها مناسب فعلا بتشتغل مدرسة، ومهمتها الأساسية كانت تعليم فصل مليان أطفال. الفصول الدراسية زي كتير غيرها في أنحاء البلد المفروض تكون بيئة آمنة للتعلم لكل الطلاب مهما كانت خلفياتهم، لكن الأحداث اللي حصلت كسرت الإحساس ده بالأمان والطبيعية لكل اللي كانوا موجودين، وسابت الطلاب وأهليهم في حالة قلق شديد. الأطفال كانوا لسه قاعدين في أماكنهم عشان الحصة، لكن كانوا لسه بيتكلموا مع بعض زي ما الطلاب دايما بيعملوا، وبان عليها الغضب من قلة الاهتمام اللي كانت شايفه إنها تستحقه. قامت المدرسة اللي عندها 63 سنة وراحت ناحية واحدة من الطالبات اللي كانت بتلعب بعروسة بيبي سودا البشرة. اللعبة تصادرت، لكن بدل ما تحطها في دولاب أو درج، سافيج عملت حاجة ما حدش كان يتخيلها. زي ما باين في الفيديو اللي صورته واحدة من الطالبات، راحت ناحية المكان اللي عادة بتشحن فيه موبايلها. كان في سلك شحن متدلي تحت التلفزيون اللي متعلق على الحيطة. مسكت السلك ولفته حوالين رقبة عروسة البيبي وربطته جامد وحولته إلى حبل مشنقة، وبعد كده حاولت كده مرة ترفع السلك فوق التلفزيون لحد ما قدرت في الآخر تحطه فوقه. سافيج بعد كده نزلت العروسة لتحت وظهرت عروسة بيبي أفريقية أمريكية مشنوقة، والفصل كان بمثابة المشنقة. الطلبة على طول عبروا عن استيائهم من اللي حصل وأكدوا إن ده عنصري. سافيج تجاهلت الموضوع وقالت إن ده كان هزار علشان تجذب انتباههم، بس الموضوع ما كانش عن نية المدرسة، لكن عن الصورة اللي تكونت بسبب اللي حصل. الصورة اللي تكونت كانت مزعجة جدا، وكل ده اتسجل بالفيديو. واحد من الطلبة اللي سجلوا اللي حصل راح فورا لمكتب شؤون الطلبة، وسافيج كان وراه على طول. هناك حاول يشرح الموقف بأفضل طريقة يقدر عليها، والمدرس كان بيتكلم فوقيه طول الوقت. وفي نفس الوقت الفيديو وصل لجروب عائلي على الواتساب، وحصلت حالة ذعر فورا. اللي حصل بعد كده كان غضب شديد وفوضوي، وكان ضروري جدا. الأهالي أصروا أن الصورة عملت مشهد ما ينفعش أي طفل في 2026 يشوفه، جريمة شنق بغض النظر عن النوايا وراها. وبسبب انتشار الحدث بشكل كبير، مدير مدارس مقاطعة هيلسبورو أدان الواقعة، وتم استبعاد سافيج من الحرم المدرسي لحد ما التحقيق يخلص. مش بعد وقت طويل من كده، الإدارة أصدرت بيان وقالت فيه اقتباس: تم إنهاء عمل الآنسة سافيج فوراً وبشكل فوري، وتم الإبلاغ عن الواقعة لمكتب خدمات الممارسة المهنية التابع لإدارة التعليم في فلوريدا لأي إجراء يخص شهادة التدريس بتاعتها. رقم 7. بحلول يونيو 2020 عبارة حياة السود مهمة كانت اندمجت في مفرداتنا اليومية. بقت هاشتاج على وسائل التواصل الاجتماعي، ونقطة نقاش يومية، وحركة واسعة انتشرت وخرجت من عالم الإنترنت وظهرت في الحياة الواقعية في شكل لافتات وجداريات
واحتجاجات ودعوات للتحرك. ملايين الناس كانوا غرقانين في الحزن واضطروا يواجهوا الحقائق القاسية بعدم المساواة العرقية. على الأقل الحزن فضل موجود عند أغلب المجتمع. بعض الناس زي ليزا ألكسندر من ناحية تانية ما خدوش بالهم إن في تغيير جاي. جيمس خوانيلو المقيم الفلبيني في حي باسيفيك هايتس الراقي في سان فرانسيسكو وقف قدام بيته اللي عاش فيه آخر 18 سبندينج سنة. حيطه اللي لونها رمادي بقت اللوحة اللي هيكتب عليها رأيه عن حادثة جورج فلويد وغيرها من أحداث عدم المساواة العرقية. كلمات الطباشير البيضاء حياة السود مهمة كانت واضحة جدا على الخلفية. الرسالة كانت واضحة، وأثناء رسم الرسالة بالقالب المرة ما قدروش يمنعوا نفسهم من التدخل. ليزا ألكسندر اللي برضو ما كانتش عارفة عن الثورة اللي كانت بتحصل قربت من الساكن ومعاها شريكها روبرت لاركن، وابتدوا يضايقوا جيمس وأصروا إنه بيشوه الممتلكات العامة. الراجل شرح بأدب إنه ساكن في البيت ده، وفي الحالة دي عنده إذن يزينه زي ما هو عايز. بس المشكلة ما كانش إنه ممكن يكون بيشوه الممتلكات، لكن الرسالة اللي كان بيوصلها لأي حد بيعدي. ألكسندر كان عارف كويس إن الخامة اللي استخدمها في العمل الفني كانت طباشير، وإنها حتتمسح أول ما المطر ينزل. بس قبل ما ده يحصل مئات الناس كانوا هينضموا للحركة، وده كان واضح إنها شايفاه مشكلة كبيرة. ألكسندر كمل وقال إنها كانت تعرف الشخص اللي ساكن في البيت ده، وإن جيمس مش صاحب العقار. هو كمل وشجعهم إنهم يتصلوا بالشرطة لو كانوا حاسين بعدم الأمان. بعد لحظات الضباط وصلوا للمكان وتكلموا مع جيمس من غير ما ينزلوا من عربية الدورية، وبعدها مشوا. السكان شرحوا في منشور على السوشيال ميديا ومعاه فيديو المضايقة إنه الضباط عرفوا إنه ساكن في المبنى وما شافوش سبب يحققوا أكتر من كده. هو وصف التصرف ده إنه عنصرية مؤدبة، عنصرية محترمة، وقال بالنص: مع احترامي يا فندم، أنا مش شايف إنك تنتمي للمكان ده. نوع من العنصرية اللي مش دايما بتبان في الأول إنها مهينة، بس هي فعلا كده. مستخدمين تويتر ربطوا ليزا ألكسندر بشركة لافيس سكين كير، وهي ماركة منتجات عناية بالبشرة كانت هي المديرة التنفيذية لها. في خلال يوم واحد خدمة الاشتراك في مستحضرات التجميل بيرش بوكس تبلغت بالفيديو، وردت ببيان أكدت فيه إنه بسبب تصرفات المديرة التنفيذية موزع مستحضرات التجميل هيقطع علاقته رسميا مع ماركتها. لكن الفيديو كمان أثر على جوز الست روبرت لاركن، اللي هو كمان اتعصب جدا من الفن اللي جيمس كان بيرسمه على حيطته. في الوقت ده كان شغال في شركة ريموند جيمس لإدارة الثروات، واللي أعلنت على تويتر إن لاركن مش هيبقى موظف عندهم تاني. رقم 6. عشان انت بتتعامل مع ست كندية، دلوقتي أنا هطير عليك من فوق الترابيزة وأضربك في بقك. ارجع بلدك، احنا مش محتاجينك هنا. الجملتين دول كانوا من الحاجات اللي خلت الزباين في مطعم دينيز في ليفبريدج ألبرتا يقفوا مكانهم في ليلة 21 إبريل سنة 2018. الحادثة شدت انتباه الناس اللي كانوا موجودين فوراً وخلقت جو متوتر في المطعم. الكلام ده كان في شكل هجوم عنصري من ست كندية اسمها كيلي بوتشا، أم ل3 أطفال من كرامبروك في بريتش كولومبيا، بعد ما سمعت صدفة حوار كان بيحصل بلغة هي مش عارفاها. بدل ما تتجاهل الحوار بتاعهم، بوتشا اختارت تصعد الموقف وخلت وجودها واضح في المكان كله، وضمت إن كل اللي حواليها يعرفوا إنها متضايقة. منير عمرزاي و3 من صحابه كانوا وصلوا دينيز من شوية، وكانوا متوقعين يقضوا ليلة هادية، لكن اتفاجئوا بوحدة غريبة بتطالبهم إنهم يتكلموا إنجليزي. عمرزاي كان انتقل لكندا من 13 سنة بعد ما جه من أفغانستان، وكان متفاجئ جدا من المواجهة دي. ولما كيلي بوتشا سألته وضح أنه بيدفع ضرائب زي أي حد تاني عايش هناك، وأكد على أنه ليه دور ومكان في المجتمع الكندي. بس هي ما اقتنعتش بأي حاجة، واللي بدأ كعشاء في المساء اتحول لمواجهة من نوع كاريان. الموضوع خرج عن السيطرة بسرعة، والتوتر زاد كل ما الحوار استمر، وده خلى المجموعة كلها حاسة بعدم الراحة ومصدومة من اللي حصل. بعد ما أصرت بصوت عالي إن الرجالة دول مش كنديين، بوش قالت لهم إنهم مش بيتعاملوا مع واحدة من الستات السوريات بتوعهم، وقالت الكلام ده بأسلوب أشد وقاحة بكتير. وبعدين دفت على كرسيها علشان تبص في وش ضحاياها، وده كان معناه إنها ما عندهاش مشكلة تستخدم العنف الجسدي. بوشا قالت عمرزاي إنها مش هتسمح لواحد زيه يتكلم معاها من فوق لتحت. وفي الآخر الأصحاب خرجوا من المطعم مصدومين،
ومعاهم فيديو يفتكروا اللي حصل، وهم عارفين إن اللي حصل ده مش هيتنسي بسهولة. الفيديو انتشر على الإنترنت بعد ما شجعوا عمرزاي ينزله. الباقي كله كان في إيد الناس على الإنترنت. بعد ما الفيديو جاب ملايين المشاهدات، المستخدمين قدروا يوصلوا للسيدة دي في معرض سيارات اسمه كرونبروك دوج. وبعد ما شافوا المحتوى المقلق جدا في الفيديو، الشركة أصدرت بيان بتوضح فيه إن بوتشا اتفصلت من شغلها بسبب تصرفاتها على طريقة الكارن. وبعد كده ظهرت في مقابلة مع ليثبريدج نيوز ناو واعترفت فيها إن تعليقاتها كانت عنصرية. رقم 5. في مارس 2018 ضباط المرور في نيوجيرسي أوقفوا عربية كجزء من عملية روتينية. ترخيص العربية كان منتهي والسواق ما قدرش يطلع أي إثبات تأمين، وبالتالي قوات الشرطة قررت تتحفظ على العربية. من ضمن المجموعة اللي كانت جوا العربية كانت بنت كارين تيرنر البالغة. تيرنر اللي كانت إحدى الشخصيات النافذة في مجال الضغط السياسي، كانت شغالة مفوضة في هيئة الموانئ لنيويورك ونيوجيرسي وقتها، وده معناه إنها كانت شخصية كبيرة. بعد ما بنتها كلمتها بتليفون مليان $. تيرنر وصلت لمكان الحادثة والعربية كانت بتتسحب، وعلى طول واجهت الضباط وطلبت تعرف سبب الوقفة. تيرنر كانت باينة عليها العصبية عشان الضباط ما كانوش عايزين يقولوا لها التفاصيل. بما أنها لا كانت السواقة ولا صاحبة العربية، ما كانوش يقدروا قانونيا يقولوا لها المعلومات دي. في اللحظة دي تيرنر استغلت منصبها وأظهرت بطاقتها الوظيفية للضباط وعرفتهم هي مين بالضبط، وهي بتحاول تخوفهم. تيرنر أصرت إنها تستحق إجابات بسبب منصبها، لكن الضباط فضلوا ثابتين على موقفهم. هي شرحت إنها صديقة للعمدة وطلبت من الشرطي يناديها مفوضة مش آنسة زي ما عملوا. وكمان اشتكت إنهم بوظوا إجازة طلاب الدكتوراه من MIT وييل. الضباط فضلوا هادين وشرحوا موقفهم. واحد من الضباط شرح إنهم بس بيعملوا شغلهم وإن الوقفة دي قانونية. كمان شرحوا إن كل اللي كانوا في الوقفة دول كبار، وأي سؤال ممكن السواق يجاوب عليه لأنه معاه كل المعلومات. بس تيرنر فضل يضغط علشان ياخد إجابات لأنه ما كانش راضي عن الرد ده. ولما الضباط استمروا في التهرب من الإجابة على أسئلتها، تيرنر بدأت تتعصب أكتر، وده خلى واحد من الضباط يصر إنها ترجع خطوة لورا بعد ما فضلت تقرب منه وتواجهه بشكل فيه تهديد. تيرنر كملت وقالت للضابطين اللي ردوا عليها إنهم مخيبين للآمال وطلبت منهم يسكتوا، وكمان هددت إنها هتتكلم مع رئيس الشرطة وكمان مع العمدة بخصوص الموضوع ده. لحسن الحظ الضباط كان معاهم تسجيل الكاميرا الأمامية في العربية علشان يثبتوا وجهة نظرهم ووروه فوراً لرؤسائهم. الفيديو انتشر بسرعة على الإنترنت وشافوه مسؤولي هيئة الموانئ اللي كانوا في مناصب أعلى من تيرنر نفسها. وبسبب انتشار الفيديو والتحقيق اللي حصل بعد كده، تيرنر استقالت من شغلها واعتذرت للناس وقالت إنها سابت مشاعرها تسيطر عليها وهي بتحاول تدافع عن بنتها وصحابها. رقم 4. في يناير 2025 وبقيادة دونالد ترامب بدأت موجة ضخمة جديدة من عمليات وكالة إنفاذ قوانين الهجرة والجمارك، وكانت بتستهدف المهاجرين غير الشرعيين اللي الإدارة بتأكد إنهم مجرمين عنيفين أو أجانب غير شرعيين. لكن بيانات مستقلة بتشير إن كتير من اللي اتقبض عليهم كانوا مجرد أفراد عاديين من المجتمع، مش مجرمين، وكانوا بس عمال. العمليات والطريقة اللي بيتم التعامل بيها أثارت غضب كبير في العالم كله. الأفعال غير المسبوقة اللي شفناها من عناصر شرطة الهجرة هي السبب إنه ناس زي شانون كوبيلاكسيك بقوا هدف للانتقادات على الإنترنت. كان في أكتوبر 2025 لما كانت موظفة في مجموعة مان باور ووجدت نفسها في ملعب أمريكان فاميلي كمشجعة لفريق ميلواukee برويرز. كانت المباراة الثانية من سلسلة بطولة الرابطة الوطنية، وكان فريق برويرز بيلعب ضد لوس أنجلوس دوجرز، والدوجرز كانوا كسبانين. وكان بيشجع فريق لوس أنجلوس ريكاردو فاسانو اللي كان واقف وسط الجمهور لابس لبس الدوجرز وبيصور اللحظة اللي حد فيها ضرب هوم ران في الشوط السابع. لوس أنجلوس كانت متقدمة 4-1 والمدرجات كانت مليانة وجو البلاي أوف كان مليان بيرة وتشجيع وكلام تحدي. فاسانو اللي كان مليان حماس عشان فريقه كان كسبان لف على جمهور البريورز وقال ليه الكل ساكت كده، وكان يقصد انهم ما شجعوش بقالهم فترة عشان فريقهم كان خسران. شانون كان قاعد وراه بكام كرسي وبين عليه تضايق من الكلام المستفز المتوقع.
في فيديو سجله فاسانو كان صوت شانون واضح وهو بيشتم وبيزعق لمشجع الدوجرز وبيقول له إن الرجالة بجد بيشربوا بيرة. الخناقة خرجت بسرعة من مستوى منافسة العيال الصغيرين وبقت حاجة أسوأ بكتير. وسط القلق المتزايد من سيطرة آيس على المجتمع الأمريكي، شانون عمل حاجة ما حدش كان يتخيلها. هي مارت لقدام وزقت الشخص اللي قدامها وقالت: عارفين إيه؟ يلا نكلم شرطة الهجرة. الجملة دي كانت تقيلة جدا لأنه فاسانو كان لاتيني، بس هو كمان كان مواطن أمريكي ومحارب قديم في البحرية وخدم في العراق وأفغانستان، ودي حاجات ذكرها بسرعة وهو بيرد. وكمان أصر إن شارون تتصل بشرطة الهجرة وقال إن مفيش حاجة هتحصله. الفيديو انتشر بعد كده على الإنترنت وده عمل حالة غضب وخلى الناس على النت يدوروا على الست اللي كانت بتدعم آيس واللي هددت مشجع كان بس فرحان إن فريقه كسب. شانون اتعرفت بعد كده إنها محامية في ميلوكي وكانت مستشارة قانونية مساعدة في مجموعة مان باور، وكمان كانت عضو في مجلس إدارة مؤسسة ميك ويش في ويسكونسن. نفس الست اللي قالت الجملة اللي ما تتنسيش إن لازم يتبلغ عن الرجل اللاتيني لآيس عشان كان بيستمتع بماتش بيسبول، كانت كمان بتشتغل في منظمة هدفها تحقيق أمنيات بتغير حياة الأطفال اللي تشخصوا بأمراض لا شفاء منها، أطفال من كل الأعراق. وما عداش وقت طويل قبل ما مجموعة مان باور تعرف عن التعليق الوحشي ده، وده أدى لطردها فورا. ومع انتشار الفيديو أكتر على الإنترنت، شانون قررت تستقيل من منظمة ميك ويش وكمان اتمنعت من دخول ملعب أمريكان فاميلي فيلد عشان خالفت قواعد سلوك الضيوف في الاستاد. رقم 3، كان المفروض إنها تبقى مشوار أوبر عادي في منطقة أبر إيست سايد في منهاتن، ومشوار زي ده السواق المسلم عنده 45 سنة شهيل محمود عمله كتير قبل كده، نفس المشوار اللي بيبدأ وبينتهي من غير ما تفتكر الراكب. محمود كان دايما بيسوق الركاب في المدينة ونادرا ما كان بيواجه أي مشاكل، لكن في مشوار متأخر في ليلة من ليالي أغسطس 2024 التجربة دي بقت لا يمكن تتنسي بالنسبة لمحمود. اتعرض لصدمة نفسية كبيرة وحس بتأثير جريمة كراهية، والشخص اللي كان راكب معاه بقى في قلب جدل وطني كبير. الحادثة دي كانت نقطة تحول كبيرة في حياته. في الليلة دي سواق أوبر أخذ امرأتين من قريب شارع 65 الشرقي وتقاطع لكسينغتون أفنيو. واحدة من الستات كانت جينيفر جيلبو، عندها 23 سنة وكانت معاها صاحبتها اللي اسمها مش معروف. الاثنين ركبوا في الكرسي الوراني والكاميرا اللي في عربية محمود صورتهم وبدأت الرحلة. وبعد وقت قصير من بداية السواقة بدأ محمود يقول دعاء بالعربي وهو واقف في الزحمة. كان باين عليه هو بيبص من شباك السواق وإيديه متقاطعين على صدره. كان هادي بيعمل روتينه العادي وكل اللي بيحاول يعمله إنه يدفع الفواتير. وجينيفر مع ذلك كان عندها خطط تاني. وفجأة اتقدمت جينيفر من الكرسي دي ورا وكان في إيدها بخاخ فلفل وبدأت ترش الغاز مباشرة على وش محمود. الموقف اتحول لفوضى بسرعة وصدم محمود وكل اللي كانوا شايفين الهجوم. السواق غطى وشه وبدأ يحاول يدافع عن نفسه من اللي هاجمته، وهي كملت ومسكت فيه وبدأوا يتصارعوا. محمود قدر يخرج من العربية، بس قبل ما يطلع جينيفر رشته برشة أخيرة من بخاخ الفلفل متاعها. الحادثة تصورت بكاميرا التابلو وده وفر دليل على الاعتداء الوحشي ده، بس العربية كانت لسه ماشية لما قدر يهرب، وما كانش قدام محمود حل غير إنه يرجع تاني جواها ويركنها. وأثناء ما كان بيحاول يعمل كده كانت جينيفر بتحاول تدخل على كرسي السواق قبل ما صاحبتها تمسكها وترجعها ورا، وده كان باين إنها بتحاول توقف الهجوم اللي من غير سبب. ولما صاحبتها سألتها ليه عملت كده، المهاجمة ردت ببساطة وقالت علشان السواق كان أسمر. مع أن الحرق استمر لساعتين كمان، محمود قدر يلم نفسه ويتصل ب911 اللي جم على المكان وقبضوا على جينيفر. الفيديو انتشر على الإنترنت، وفي الآخر ده خلى مستخدمي الإنترنت يعرفوا كل حاجة عن المهاجمة، واكتشفوا إنها كانت شغالة في ديباجان كوميونيكيشنز. وبعض المتخصصين في العلاقات العامة اتصلوا بالشركة وأصروا إنها تتفصل. ديباجان كوميونيكيشنز أصدرت البيان التالي وقالت: إحنا على علم بتصرف الموظفة السابقة دي، وإحنا كمان مش بنوافق على ده. مش بس جينيفر اتفصلت من شغلها، لكن كمان اتوجه ليها تهم جرائم كراهية في الشهر اللي بعده. رقم 2 اللي في صورة هنا هي كينغز ليك كارين باتريشيا سميث،
مدرسة احتياجات خاصة في مدرسة ليلي الابتدائية في نيبلز، فلوريدا. لما تتخيل المدرس المثالي لشخص من ذوي الاحتياجات الخاصة، ممكن تتخيل حد صبور وهادي وفاهم، متسامح وعنده تعاطف. باتريشيا سميث عكس التعريف ده تماما. سمعتها في المجتمع ما كانتش مرتبطة باللطف. كان في أغسطس 2021 لما فضلت عدم ذكر اسمها كانت خارجة تتمشى بهدوء مع أولادها. المشية كانت شكلها عادية وما فيهاش حاجة في الأول، وأثناء المشي لقوا طريق على طول شارع كينجز ليك بوليفارد، والطريق ده كان معمول للمقيمين بس. الأم ممكن تكون لاحظة اللافتة اللي بتوضح القاعدة دي، والأولاد كانوا بس بيستمتعوا بوقتهم في الهواء. الأم كانت باين عليها مش واخدة بالها إن ده الوضع، لكن ما خدش وقت طويل لحد ما حد جه وقال لها. باتريشيا وقفت جنبهم وبدأت تزمر بالكلاكس على الأقل 10 مرات قبل ما تنزل الإزاز. بدل ما تقول للأم بأدب إن الممر ده للمقيمين بس، بدأت تصرخ وتشتمهم بألفاظ وحشة. أول حاجة صرخت فيهم وأصرت إنهم ما ينفعش يمشوا في الممر ده، وبعدها بدأت تشتمهم بألفاظ خارجة. الموقف تصاعد بسرعة، والأم وأولادها تفاجئوا جدا من الانفعال ده. رد فعل باتريشيا بدل ما يحل المشكلة زودها أكتر. المواجهة شدت انتباه الناس اللي حوالين المكان. باتريشيا وصفت الست إنها حثالة البيت زي ما ظهر في الفيديو اللي هي صورته، وبعد شوية بدأت تهاجم الأطفال واستخدمت ألفاظا عنصرية مهينة وقالت عليهم خلاسين. وبعدين ركزت على واحدة من الأطفال وقالت إنها أكيد في تعليم خاص، واستخدمت ألفاظ مسيئة للإعاقة الذهنية علشان تهينهم أكتر. الفيديو انتشر بسرعة على السوشيال ميديا قبل ما يوصل لشغلها. اتشاركت على نطاق واسع، وكتير من الناس اتصدموا من كلامها وتصرفاتها. مدرسة ليلي الابتدائية اللي كانت باتريشيا فيها مدرسة لذوي الاحتياجات الخاصة قررت بعد كده توقف باتريشيا عن العمل مؤقتا لحد ما التحقيق يخلص. رد فعل المجتمع كان فوري، والقصة فضلت تنتشر أكتر على الإنترنت، وما عداش وقت طويل قبل ما يقرروا إن السلوك السيء ده ما ينفعش يفضل موجود في مدرسة مخصصة للأطفال ذوي الاحتياجات الخاصة، وتم فصلها بسبب كده. رقم 1، في إبريل 2024 كارنيوتا انتشرت على تيك توك بعدما قربت من مجموعة شابات وبدأت تضايقهم بسبب لبسهم. الفيديو تصور في مطعم في سان جورج، وبيبان فيه الست اللي اتعرفت بعد كده باسم إيدا آن لورينزو، عندها 48 سنة ومن سكان سانتا كلارا، وهي بتوبخ بنت عندها 19 سنة بسبب الميني جيب القصير بتاعها. البنت اللي تعرضت المتضايقة كانت وسط أصحابها لما الست مسكت جيبتها وشدتها لتحت علشان تغطي رجليها، وبعد كده قالت لها إنه لو شافت من جسمها أكتر من اللي هي عايزاه هتبلغ خدمات حماية الطفل. مجموعة الصحاب قالوا للست اللي ادعت إنها شغالة في الحكومة إن البنت اللي بتتكلم عنها أكبر من 18 سنة، يعني مش طفلة، ومن حقها تلبس اللي هي عايزاه. وبعد كده قالوا لورينزو إنها ما ينفعش تلمس الناس كده، وإن ده ممكن يتشاف إنه اعتداء، وتم تكرار الطلب منها تسيب الضحية في حالها، لكن لورينزو ما كانتش متعاونة. واحد من أصحابها في الآخر اتصل بشرطة سان جورج، لكنه اضطر يتصل بيهم كذا مرة ويتكلم بالساعات مع المحقق. لورينزو اتفصلت عن مجموعة الصحاب، وتصوير الكاميرا اللي على جسم الضباط كان هيدينا فكرة عن اللي حصل بعد كده. الست اللي تعرضت للاعتداء شرحت إنها حست إيدين المعتدي بتطلع تحت جيبتها، وقالت عن اللي حصل إنه كان محاولة تقرب مش مرغوب فيها. لورينزو دفعت عن نفسها وقالت إنها ما لمستش جلد الست، وكانت بس بتحاول تنزل الجيبة بتاعتها عشان كان في أطفال حواليهم. فيديو الاعتداء الأولاني وصل بسرعة ل 12 مليون مشاهدة. المعتدية تعرفت بسرعة وبدأ الناس ياخدوا حقهم بإيديهم. لورينزو بدأت تجيلها رسائل على الإنترنت اعتبرتها تهديدية، وبعض الرسائل كانت بتقول إنها لازم تخجل من نفسها وإنها تعمل حاجات غبية وتستحمل نتيجتها، زي ما واحدة من الرسائل قالت. بعد كده اتواصلت مع الشرطة تاني لأنها كانت قلقة إن الناس بتتهمها بالتحرش غير اللائق، وده بالضبط اللي كان بيحصل. لورينزو اتقبض عليها بعد ما محقق من سان جورج شرح لها إن اللي كانت بتعمله ممكن يكون جريمة، لأنها لمست هدوم بتغطي المناطق الحساسة عند الست. اتودعت في مركز بورغاتوري الإصلاحي في مدينة هوريكان، واتثابت بكفالة لحد ما تظهر قدام المحكمة. في الوقت ده قسم الشرطة بلغ إن لورينزو ممكن تكون موظفة في مكتب النائب العام في يوتا،
وبتشتغل كسكرتيرة قانونية. في المحكمة توجه لها تهمة جنحة من الفئة ألف، واللي بعدين اتخفضت لجنحة من الفئة ب كجزء من اتفاقية اعتراف بالذنب. كجزء من الاتفاق لورينزو مش هتاخد أي حكم لمدة سنة بشرط إنها تلتزم بالشروط. هي ممنوع ترتكب أي جرائم تانية أو تتواصل مع الضحية، وكمان لازم تخضع لتقييم للصحة النفسية. بس مع ذلك كانت باين عليها مش عايزة تدرك إن تصرفاتها كانت غير مقبولة. في اليوم اللي توجهت لها فيه التهم، كارين يوتا استلمت خطاب فصل من مكتب النائب العام في يوتا اللي كانت شغالة فيه أقل من شهرين ولسه ما كملتش فترة الاختبار بتاعتها. الخطاب ذكر عدم الالتزام بالسياسات والمعايير المتعلقة بالأداء. شكرا لكم جدا على المشاهدة. لو عجبك الفيديو ده ما تنساش تدوس لايك، وكمان ما تنساش تشترك في القناة وتفعل جرس الإشعارات عشان تتابع كل فيديوهاتنا الجديدة. أنا اسمي توب 5 أنونز، وأشوفكم في الفيديو الجاي.